السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله من بعد الغياب الطويل ديالي انا راجعه معكم وبفيديوهات ان شاء الله زوينه. نبداو ببسبوسه بالقرقاع. عندي نص كاس ديال السنيده مع واحد جوج ديال البيضات. تقدروا تخدموها غير بالخلاط اليدوي، ما تحتاجوش كاع الخلاط الكهربائي. واحد الياغورت بذوق الفانيلا، نص كاس ديال الزيت، قبيصه الملحه باش تعادل لينا الذوق، صافي. وغدا نخلط كل شيء نخفقه مزيان، وغدا نضيف ليها كاس ديال القرقاع مهرمش. من الاحسن في هذه المرحله ضيفوها غير في بانيو هكا بالخلاط اليدوي، لان السميده والقرقاع تتشد لتحت في الكاس ديال العصير. مع واحد الكاس ديال السميده رقيقه وكيس ديال خميره الحلوى، صافي خلطوها غير هكا بيديكم. انا خفقت كل شيء في الخلاط الكهربائي، ولكن راه شويه شد ليا لتحت. صافي هنا خديت المول مدهون مزيان بالزبده ومرشوش بالسميده، وصبيت فيه الخليط كامل ودخلتها للفران طيب على نار متوسطه. هذه هي البسبوسه من بعد ما طابت. فدهنتها بالكونفيتير ديال المشمش وزينتها بانصاف ديال القرقاع هكا باش نعطي غابيل للبسبوسه بان في الداخل ديالها كاين القرقاع، وجات زوينه بزاف في المذاق وسهله حتى في التحضير. شوفوا البسبوسه كيفاش جات، غنقطعها معكم. رجات هشيشه، شوفوا انا تنقطع راه تيبان لكم الموس انه غادي فيها تيجري. جات خفيفه بزاف وهشيشه. شوفوا كيفاش جات من الداخل، تتاكلوا وتزيدوا تبغيو تاكلوا فيها بهذاك المذاق ديال القرقاع. جات اكثر من رائعه، فعلا كتستحق التجربه ديالكم. وما تنسونيش من التعاليق ولي لايك الى عجبكم الفيديو، باش هكا نزيد نتحمس ونبارطاجي معكم بزاف ديال الوصفات. بسلامه.